اليوم اللحم تاع البرازيل يجينا من البرازيل، 3 شهور هو يلحق لهنايا، تلقاه رخيص على اللحم تاعنا اللي راك تخدمه انت في الجلفه. اليوم المواطن، اسمح لي، ما يقدرش يشري كبش تاع 15 مليون. انا شفت في بعض الروبورتاجات انه عنده خروف، ما نقدرش نقول لك كيفاش يرفدوه، قال لك يدير 4 ملايين. شوف سيدي الفاضل. واش راهو ياكل هذا الكبش باش يلحق ل 15 مليون؟ هاني جايك. شوف، لازم لو كان نعاودوا نقولوا، قلت لك باللي لازم نروحوا للحوال نتاعنا وما نكونوش نقولوا العيب في النفس نتاعنا. كانوا يقولوا لنا عندنا 29 مليون راس، احصائيات كانت تقول عندنا 29 مليون، 29 مليون têtes. جا السيد رئيس الجمهورية عنده عامين قال اعاده الاحصاء في القطيع نتاعنا، صبنا 19 مليون. كاينه منها ولا ما كانش؟ 10 ملايين راح. معناتها ديم هاد 10 ملايين هبطت. هذه وحده. اثنين، كنا بانيين على، شوف، كاين قاعدة ذاك اللي يقول كل ما بني على باطل فهو هو باطل. باطل. كل انسان انت هاو اقتصادي لهنا، اذا كانت عندك بنيه احصائية ما هيش مضبوطة عندك توقعات اقتصادية غلطه. هذا استنتاج منطقي. كانت عندنا احصائيات لا تخضع الى الواقع المعاش. درك اليوم نروح لك الامر الثاني، وانا اليوم راني في الاقتصادية الاولى. شوف، نمشيو للظروف التحولات المناخية. سيدي الفاضل، تبعني مليح مليح. المواله تاعنا، الشريط نتاعنا نتاع الرعويين، تبدا من بشار للنعامه، البيض، افلو، الغواط، تهبط لاخواننا في جلفه، بوسكرا، وتهبط حتى للتبسه، وتهبط حتى لعندهم تموت الشريط نتاع تربيه وين الأغنام. عندهم؟ وين عندهم؟ خنشله. أيوة. حتى الخنشله، يعني من بشار غير الخنشله. هذا الشريط هي المناطق الرعويه تاع الجزائر. كانت بكري الدولة الجزائرية وما زالت الى حد الساعة اللي يسموها المحافظة السامية للسهوب، سيدي الفاضل، اللي المديرية العامة تاعها اليوم موجودة في الجلفه. كانت المناطق الرعويه يا سي مراد. هذا الموالة مساكين، نهار اللي كي تبدا تطيح الشتاء تاع le mois de janvier ومارس، يروحوا على الاقل ينقص عليهم المصروف في هذا الرعو. في الري. رعويه protégée، يعني مناطق محمية. رعويه محميه. محمية. اليوم هذه المناطق الرعويه المحويه في ظل التحولات المناخية راهي جافة سيدي الفاضل، ونحن لا نزكي في الله احدا. اليوم التكلفة تاع اي انسان راه يربي لنا الخروف، من نهار اللي يخرج من كرش امه وهو ينفق عليه، غير وين ما يبيعوا ليا ولا يبيعوا لك ليك. انا اليوم، والسيد رئيس الجمهورية قالها في الخطاب الاخير وطلبناها في تلفزيون في حوار، ولا بد من اعاده النظر في التركيبة تاع الشعبة تاع اللحوم باش نعرفوا شكون هما اللي راهم يدوا الدراهم، والناس اللي راهي مغبونه، والناس اللي راهي تمص في الدم تاع الناس. شوف. اعاده النظر في الشعبه، وراه عطى امر السيد رئيس الجمهوريه. السيد وزير الفلاحة اسس زوج لجنات في النهارات، لجنة العقار الفلاحي ولجنه اعاده النظر في المنظومة تاع شعبه اللحوم الحمراء.